واش العشران واش la famille، كي دايرين؟ ça va عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. المهم، اول حاجة شكرا الخوت بزاف على الدعم ديالكم، الصراحة على الكومونتيرات الزوينين اللي كتكتبوا ليا. اكثرية ديال الكومونتيرات كنجاوب عليهم، اكثرية تقريبا كلشي كنجاوب عليه، ما كاينش شي commentaire ما كنجاوبش عليه، من غير الا كان شي واحد كيسب ولا شي حاجة راه ما كنجاوبوش بطبيعة الحال. شكرا الخوت على 20 K، شكرا بزاف بزاف، الصراحة نتوما ناس زويونين، بقاو بحال هكا. المهم الخوت، غبرنا عليكم فيديوهات، حنا راه مولفين تنحطوا ثلاثة الفيديوهات في السيمانه. غبرنا الخوت، نتوما عارفين هادشي، الناس اللي عندي في الانستغرام عارفين علاش غبرت، حيت كانت تهرسات لي الكاميرا، ايوا مكتاب عليها تهرسات، هادشي اللي كاين، ما عندنا ما نديرو. المهم ماشي هي اللي تهرسات، كان طاح ليا ال casque، تهرس ليا ال casque وتهرسات ليا هي، تهرس ليا ال visière. المهم انا راه الكاميرا هي دبرت فيها دابا، غير قبلوا علينا حيت الكاميرا باقي ما يلاه وصيت واحد الدري غيصيفطها ليا تقريبا من هنا لراس الشهر، واحد الدري ولد تطوان، واقيلا سميتو حميد. تحياتي لك اخويا حميد، الله يسهل عليك في هذا النهار. المهم هادشي اللي كاين الخوت، اليوم خدينا الكاميرا، اليوم الحد غنخرجوا نضربوا شي دويره نصوروا لكم، راكم توحشوا الغزالة ديالي. ها هي غنمشيو دابا لبوزنيقه، نضربوا جهة بوزنيقه تسركيله على طريق البحر حتى العشية، نحسوا بالسيرك وعمر ونهبطوا نمتعوكم شوية تما ان شاء الله. المهم خليكم معنا، هادشي اللي كاين. راه غتسمعوا الخوت الصوت ديال الموتور في شكل يا في شكل. بغيتي تفرج ليا في الفيديوهات دير لي زيات، دير لي زيات باش تمتع. نمشي على طريق البحر وانا داير من هنا. الله يحفظك. الجو ديال الخروج اليوم، ها الشانطي ديال يخليك تزلق بزز منك. هادشي اللي كيعجبكم نتوما، هادشي. اللهم بارك. ها شي وحده بحال هادي وندخلوا l'autoroute، يا سلام الحياة. الله يبارك اخويا، الله يبارك. عرفتي راه كانت الرويضه اللور فيها واحد ونص، وهاد مول الطاكسي شي ها هي في خاطرك، خاطر مول الطاكسي هادي. واش كتسمعوا التفرقع اللي كنسمعوا ولا ما كتسمعوا والو؟ راه ما يمكنش، راه خبرنا ولكن راه رجعنا عاوتاني، راه ما يمكنش. راه قلت لكم غتسمعوا واحد الصوت ماشي هو. يلا الشي يا مول الطاكسي غتقشني حشومه. اما لي الطاكسيات راه عندهم كوسطا هانيه، باش تكونوا عارفين، راه غطيح يقول لك نقيدو كوسطا، مالها كاع فاش خرجات. شنو تيعجبكم نتوما؟ هادشي اللي كتبغيوه، كاينه السرعة، السرعة تقتل. ايوا 200 اصاحبي، بحال البرد السربه. يا سلام، البرد ما غيرجعني. يا سلام، غنمتعكم انا اليوم على هاد الخبرة اللي خبرت. ها واحد الدراري قصروا معاهم. هاد الدري هذا تبارك الله تيقصر بهاد الايروان، واقيلا سميتو فهد. المهم الا كان فهد تحياتي لك اخويا. تدخل l'autoroute عاد تجري، راه جاني انا بحال هنا بحال l'autoroute، بحال كاينش الفرق. ايوا شوف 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 مول المرسيدس، شوف الطريق عامرة، ما تنبغيش نبقى ندوبل وخط متصل، يعني الا درتي شي كارثة غتجيبها في راسك. ديري الرادار ولا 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 ولا. اعتقت الموقف. عتقت الموقف في اخر لحظة، ولكن راه الدري مول GS هو اللي عتقني، بان ليا frein، اما انا ما ديتش ما جبتش. شنو هي اخيب حاجة؟ هي تكون مولف شي بومبا كدير فيها l'essence وما تلقاش ديك البومبا قريبه لك ودير l'essence. المهم درنا l'essence في وينكسو، العلم والله حتى علم مخلط ب l'essence، بالله العلي العظيم راه ما يمكنش الخوت. كنت غادي بموتور بخير بخير، يبان لكم في الفيديو. درنا l'essence في وينكسو، الموتور تبدل بحال هزي شي موتور حطي شي موتور اخر، ما عرف دابا واش الماء مخلط ولا شي وسخة دازت ولا ما عرف. العذاب اصاحبي، الله حتى العذاب بالله، ديما تتنقص عندنا الخرجه ديما. ولكن ما كاينش الاستسلام ما كاينش. ها انتم الخوت، الصوت ديال الموتور، النغمة ديال الموتور تبدلات. ترى ما يمكنش اصاحبي، راه بزاف اصاحبي العذاب، والله الا العذاب الخوت. راه اللي مولف اخوت شي بومبا يدير فيها، راه عندكم وينكسو افريقيا راه لا علاقة الصراحة نقولها لكم. انا راه تحنسرت تجدرت فيهم وصافي، حنا صدقنا مقولبين. دابا شي وسخة الخوت ولا الماء كما قلت لكم هو اللي دار هاد الحالة. ها انتم نكسيري الموتور هو ها شي مخنوق والو، موتور. الموتور ما قادش يكسيري. شي وسخة هادي الخوت، شي وسخة. دابا خاصني ال produit، واليوم الحد يعني حتى الغدا خاصني ال produit الخوت. المهم ماشي مشكل، غير هو الخوت راه تحنسرت كما قلت لكم، راه بانت بالزربه الخوت، راه ما عطلاتش. مع درت l'essence في وينكسو زدت به، وصلت لبوزنيقه، مع راجع من بوزنيقه ديماريت، مع راجع من بوزنيقه بان المشكل، ما تعطلش بالزربه داكشي، حسيت بها طيرته في السما من صوت الموتور. الموتور ولا مغرغر ولا فيه الرواح. دابا خاصنا ال produit ديال les injecteurs، حيت 100% دازت شي وسخة les injecteurs. دابا عادي الخوت، عندك موتور تقبل اي حاجة، اي حاجة تقبلها اخي. مسمار في الارض. سبحان الله، النهار اللي كنخرج بوحدي، النهار اللي كنخرج بوحدي كتوقع شي حاجة، ما عرفتش علاش. كنخرج مع الدراري ما كيوقع والو. ها هو دابا راه كيعلمني الموتور، تيقول لي سير للدار، حيت راه واحد شوية غيسكت كاع في خطره، كاع يقدر يسكت بيا وخليني. الله يهمك لا ديتك للدار، تسرحتي هو هذاك، ما تسرحتيش غنسرحك غدا. ها انت واللي بغيتي. المهم نمشيو الخوت هنا بشوية، كاين القصر ديال سيدنا. اكفس حاجة هي تسوق موتور مخنوق، اكفس حاجة اصاحبي. الله يعز البيني اللي كانت عندي الخوت، البيني اللي شحال هادي كيوقع لي هاد المشكل، شي وسخة ولا شي دوز الماء، كاين واحد ال vis دايرينو في الكاربيراتور، هذاك ال vis كتحلو كيهبط داك الوسخ ولا داك الماء، ها انت شهنيت. هذا راه ما عندك ما دير اوليدي، يعني الا دازت لك شي وسخة ما عندك ما دير، يا اما غدير ال produit ديال les injecteurs، ولكن داك ال produit ماشي دارش وال réservoir خاوي، خاص ضروري يكون ال plein بالعبار داكشي باش ما تفرحش les injecteurs، وما كيدارش ديما، دار مرة في 3 شهور، مرة في 6 شهور. انا هذا كنحاول نتفاداه، ما تنبغيش نديرو في خطره وحده، ما عمري درتو في الموطور. ما اصلا تيوقع ليا بعض المرات هكا الا مشيت لشي pompe free، انا مولف تندير غير في شيل، تحية لشيل. حنا مشينا اليوم لوينكسو، حنا جبناها في راسنا. المهم بقى غادي بيا خويا بحال هكا، مشينا للدار كاع صافي، حرمتي عندنا الخرجه اليوم. والله الا الجو زوين ديال الخروج. شوف ربي فاش تيدير لك شي حاجة راه تيكون كال عليك شي حاجة، شي حاجة كانت غتوقع لك الله يسر ولا شي حاجة، ربي ما كيبغيكش تمشي لديك البلاصة. انا دابا فين كنت معول غنمشي، راه قلت لكم في الاول ديال الفيديو الخوت، كنت معول نمشي العكراش، غادي نمشيو لل circuit، ما مكتبش ليا الله نمشي لذاك ال circuit. علاش؟ ربي اللي كيعلم. باغي نكسيري وحشمت، نكسيري غيبدا يحزق. يشوهنا مع الطوموبيلات. الدوبل هذا. الله يحفظك، الله يحفظك، ما تبقبقش، الله يحفظك. ما قادش ندور accélérateur بزاف. الله يحفظك، ما تشوهنيش. سير سير هكاك، سير سير، انا نطلقك، انا نرخيك. عيشك الله وينكسو. ناري ناري ناري، غيطرطر، ناري غيطرطر. كان دايرها ليا الخوت شحال هاديك، كنت درت l'essence في البومبا ديال ماكدو ديال تماره، كنت درت l'essence تما ومشيت به تقريبا من تما حتى للمدينة، وكان دار ليا نفس هاد المشكل هذا، كان كسيري كيقطع الموتور، كان كسيري تيقطع. المهم بقيت تنتمشى به هكاك، ما درت ليه حتى حاجة الصراحة، ما نكذبش عليكم، هو يتطلق راسو. تقدر الخوت تكون البومبا عيات عاوتاني، حيت ديك النهار الفيديو، اخر فيديو كنت صاوبت الموتور، كنت قلتها لكم، كنت قلت لكم راه ما بدلتش البومبا، غير نقيتها، حيت البومبا كما قلت لكم ما كايناش، خاصك demander عليها. وقيلا داكشي اللي خاصني ندير، خاصني ن demander عليها بومبا ونتهنى، حيت هادي في اي لحظة غتخليك بحال اللي كان وقع ليا في الهورنيط، كانت خلاتني البومبا سكتات خطره وحده، ما بقاتش كاع كضرب l'injection. واخيب حاجة هي هذيك، هي ما تضربش لك l'injection، راه ما غايديماريش لك الموتور كاع، ما تحلمش، خاصك هوندا ولا triporteur يجي يدي لك الموتور. الله يحفظك. واش انا فت القصر؟ فاتي القصر السي محمد وانت غادي بشوية، كسيري على يماها خليها تسرح. هانيه بحال داير لها launch control. هانتوما الخوت راه كتمشي مزيان، ولكن تتغدر بنت الحرام، مرة كتكسيري مرة كتخنق، بحال هكا راه تقولبك شايف. لا وي ويلي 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 على شوها، ويلي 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 على شوها، ويلي ويلي. الموتور بحال بغى يسكت. المهم نساو عليا الخوت هادشي ديال البومبا ولا الزمار ولا كدا، صافي نساو. هادو هما المعاناة اللي غدوز منهم الا شريتي موتور كبير، هادشي اللي كيتسناك. يبان لك الفيديوهات داكشي زوين وكدا، كاينين المعاناة الصديقي، غتعاني شوية. سمعوا الخوت الدقة ديال لاراند، ها هو point mort. سمعتوا الصوت؟ سمع البوميت. يا سلام، سقل الموتور ولا ساكت. المهم الخوت هادشي اللي كاين في هاد الفيديو هذا، نتمنى تقبلوا عليه، حيت كما قلت لكم عاودت لكم l'histoire كاملة ديال الكاميرا وكيفاش طرا ليا الفيلم. غير تسناو الخوت، تسناو، راه داكشي اللي جاي راه الهربه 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 الهربه. المهم انا درت لكم هذا الفيديو باش ما تقولوش هذا راه غبر علينا ولا شي حاجه. انا دبرت في كاميرا ودرت لكم فيديو غادي نحطو لكم غدا ان شاء الله. اليوم الحد، نهار الاثنين ولا الثلاث غنحط لكم هذا الفيديو. وتحياتي لكم كاملين، وراكم عزاز وتبارك الله عليكم.